ولادي يا عمري، دقيقة لبس الخمار. يا عمري جاوني ولادي، انتم ماذا واش تحبوا؟ ولا اصبر، غطوا يديا quand même. Ça va ولادي؟ Je suis pas un vieux, je suis vieille, je suis vieille. ما يخلعكمش ال moustache parce que à l'époque ما كانش عندنا التطور وكلش، كنت نحي ب jetable صفر، انا نحي وتتسمع. Voilà، كبر لي ال moustache, mais quand même je suis belle. Attention, je suis belle. Vous allez bien ولادي؟ يا يما ولادي، ولادي تبا ولادي. Alors je vais présenter moi-même. تعرفوني تعرفوني، اللي كان يسهر في المقام على بالو شكون انا. بوشونا ولادي، يا عمري ولادي، والله غير ça passe trop vite الحياة. ها ما ربحنا والو، هكا ما دخلتها غير بيخو حمود فرنسا. ما كنتش نصحى، ما كنتش نصحى، نكذب عليكم، ما كنتش نصحى. ندخل داري نخلقها كاسيد مركز، كاسيد مركز. على صغري اللي راح سكارة، ماشي راح خسارة، راح سكارة. زهو الليل الثاني. En tout cas كنت حابة نخرج مسامعية، ما كتبتش، داروا بيا المسامعيات. قال لك كيفاش انت تدخلي في وسطنا، belle شابة la voix، دخلي في وسطنا. هيا نهبل، تقرمت، صوت علي عقل، طار لي بولون، ترتق لي عرق، ولو عندي les crises، كنت نشرب Dépakine، ولو عندي الاعصاب، وليت مهبوله، نخرج برا نبزق على الناس. دخلوني يا خالد دريت حسين، قعدت 8 mois، عطاوني الدواء، تقبوني بالليباري، لحمي كاع متقب بالليباري، يعني كي البغريره، كل جهه متقوبه. حنونه صرا فيا الويل. بعدك دخلت la débauche، ال milieu تقدر عليا وانا علاش، mais quand même مازالني شاده، مازالني على ديداني، مازال مازال مازالني بخير عليا. ولا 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 يا ما بقاتش la voix. شتي حلفت نحبس الريم، مازالني مع ال Marlboro.